البنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، من 6 الصباح وانا واقفة برا. علاش؟ تابعه واحد العتيقة، هذه راها 2 سيمانات ولا سيمانه وهي تالفه لي كتبيض برا، ولكن ما عرفتهاش فين. علاش ما عرفتهاش فين البنات؟ راه تبارك الله ما شاء الله الربيع والدنيا شهادة بالربيع. هذه هانتوما، هذه راها السلمى البنات، هذه راها السلمى تبارك الله ما شاء الله. جات ما بين السلمى، جات ما بين السلمى وهاد مرموزه. شوفوا تبارك الله الخير، شوفوا على الطبيعة زوينة. جاي هاد الديكور ديال السلمى ومرموزه جاية كتحمق، ما نقول لكمش البنات، ما نقول لكمش. انا كي بحالي في تركيا. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. علاش ما لقيتهاش البنات هاد العتيقة؟ هانتوما علاش. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. وكنخاف ندخل لهنايا انايا. شوفوا تبارك الله هاد الخير هذا كله تبارك الله ما شاء الله. شوف شوف شوف، راه غير قدام الدار هادي عندي، ما مشيت لا لهاك ولا لهاك، غير قدام الدار. هذا خلاص ديك العواد ها هما هنايا، كنا قطعناهم من الزيتون وحطيناهم هنا يبسوا، وطلعت فيهم تبارك الله الخبيزه والجرنيج وهذيك شنو كيقولوا لها القرنينه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله في عينين الرحمن. مينوش مينوش ها هو جاي عندي، مينوش مينوش مينوش. شوف شي قطيطي، اجي اجي اجي، ها هو هذا راه هرب. هادشي علاش ما قدرتش انا ندخل لهنايا، كنشوفها كتدخل ولكن كنخاف نتبعها. ملي كندخل راه كندرك بالمرة، ما كنبقاش نبان، ولكن خفت تعضني شي حاجة ولا الله اعلم وما نعرفهاش شنو هي. شو تبارك الله الخبيزه كلينا منها وقلعوا الجيران وصيفطنا الحباب، وتبارك الله ما شاء الله. هذه نعمه العربية، انا افتخر بالعربية وبالحياه العربية. واخا يعطوني السكنة دابا في المدينة فابور، يقولوا لي اجي يا اختي السكنة في المدينة فابور، ولكن لا. شوفوا الطبيعة والجو نقي والجو مزهر والجو منور وما شاء الله وتبارك الله يا الله. هانتوما البنات شوفوا باش لقيتها. انا راني قطعت هاد الخبيزه كلها، حيدتها، شوف لحتها. هانتوما شوفوا شحال قطعت. هذه في يومية حتى هي راها بيضة معاهم، واش شي 3 ولا 4 ما عرفتش. المهم هي الدجاجة عندي بلديه. ها هي شوفوا تبارك الله مرزاقه، اللهم صل عليك رسول الله. متبعين ديالي ملي تشوفوها قولوا تبارك الله وما شاء الله، مرزاقه مرزاقه، اللهم صل عليك رسول الله. هانتوما البنات الزهور الزهور، والصباح مبارك ومسعود عليا، الحمد لله والشكر لله. قال لك سيري للمدينة تسكني، جيبي كوميره من عند مول الحانوت، بقينا حتى 12 5 وما ادراك 5. ولكن تبارك الله ما شاء الله الحياة مزهره ومنوره. شو تبارك الله هاد مرموزه على ديكور عاطيه، يا سلام ونعمه للحياة. مينوش تقطيطي راه خارج معايا. مينوش اش مينوش مينوش مينوش، فينك اجي فينك مينوش؟ هاو هاو تا هو تابعني. مينوش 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 مينوش، هرب مشى بحالو. دابا. غادي نوريكم فين جات وباضت وتخبعت ليا، تخبعت ولكن راني لقيتها البنات. شوف تبارك الله ما شاء الله، هاد الزهور ديال هاد مرموزه كيحمق كيحمق، و surtout الصباح ما شاء الله تبارك الله. هانتوما البنات، شوف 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 تبارك الله، عندها 14 بيضة، ولكن هادوك الربعه اللي بويض ماشي ديالها، الربعه اللي بويض راهم ديال الفيوميه. انا راني غير قلبت هاد السلمى باش نصور لكم. ها نتوما شفتوا، انا غنطلقها. ها شفتوها فين جات البنات، تبارك الله مطوره مع راساتها، ولكن لقيتها. شوفوا تبارك الله في عيننا الرحمن، اللهم صل عليك رسول الله. دابا غادي ندخلو وغادي ندير واحد 3 وغنفطر بيهم. ايوا سيري انت يا لاله الحبيبة، كتقول لك انا فاسيه ولا انا مدينيه ولا انا راني بنت ال village. ايوا سيري يا لاله تمشي تخرجي تجيبيهم من الحانوت. يلا المتابعين ديالي العزاز، بسلامه عليكم، تهلاو في راسكم، كنبغيكم بزاف بزاف، وانتم هما حبابي الثانيين، وكنحمق عليكم الدعم ديالكم والتفاعل ديالكم. انا فرحانة وكنقول لكم الله يكبر بكم والله يعطيكم ما كتمناو، وشكرا لكم بزاف بزاف، بسلامه عليكم وتهلاو في راسكم. ودابا غادي ندخل، غادي نبدا بهاد البيضات هما الاولين الحمد لله.